هانتوما البنات شوفوا هاد الوصفه قسما بالله حتى غادي يخرجوا لكم هاد القشور من القدمين ديالكم، غادي يتحيدوا لكم بكل سهوله. غادي تحيدوا القشره الميته، القشره اللي كتكون خشنه كيف ما غادي تشوفوا معايا. شوفوا القدمين ديالي كيفاش كيتقشروا بهاد الوصفه اللي غادي نوريكم، فهي وصفه فعاله 100%، كتعطينا واحد النتيجه خياليه. غادي تتبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر هكا باش تشوفوا طريقه ديال التحضير بطريقه الاستعمال. صراحه طريقه سهله ووصفه جد سهله ومكونات متواجدين في كل دار. ما غاديش تندموا على هاد الوصفه، غادي تجربوها. شوفوا هاد القشره كيفاش دايره، يعني راه باين قسما بالله البنات حتى هاد الوصفه خياليه. شوفي الرجليلات كيفاش كيوليو عندكم، يعني كيتقشروا ديك القشره الخشنه اللي كتكون ما كتبقاش نهائيا، كتقشر القشره اللي لتحت، كيتقشروا الاصابع، كلشي بهاد الوصفه الخياليه. وغادي نخليكم فيديوهات، حيت بزاف ديال الفيديوهات هكا اللي سجلت انني كنحيد القشره، غادي نخليكم بزاف الفيديوهات وتشوفوا كيفاش كانت الرجل ديالي قبل وكيفاش بعد. نحتاج واحد البواطه بحال هكا اللي غادي نخلطوا فيها الوصفه ديالنا. هنايا المكون الاول اللي عندنا هو اللفت، كيف ما كتشوفوا فهو غني عن تعريف. هنايا انا خديته ونقيته على هذا الشكل. غادي ناخذو مبشره وغادي نحكوه. كما كتشوفوا انا حكيته على هذا الشكل. بالنسبه لللفت، الا كانت عندكم وحده صغيره فيمكن لكم ديروا جوج، الا كانت وحده كبيره فديروا غير وحده. هنايا غادي ناخذوا الخل، يا اما هذا الخل هذا ولا تقدروا تاخذوا ليمونه اولا حامضه كما كتشوفوا. المهم اللي متوفر عندكم يمكن لكم تستعملوه في هذه الوصفه. انا غادي نستعمل الخل، ندير واحد الكميه تقريبا 2 معالق. هانتوما كيف ما كتشوفوا الخل هذا راه كيزيد يخرج لينا الماء ديال اللفت حتى هو، يعني كيزيد يعطينا اكثر من الماء ديال اللفت كيف ما كتشوفوا. هذه ايضا غادي نستعمل معكم خميره الحلويات، اي نوعيه متوفره عندكم تقدروا تستعملوها في هذه الوصفه. غادي ندير هنايا نصف ملعقه اولا راس ملعقه كبيره. هانتوما غادي تشوفوا القياس. هانتوما هاد الكميه اللي كنستعملو وغادي نديروها هنايا ونخلطو مزيان. هاد الوصفه غزاله بزاف للقدمين، كتحيد لكم جميع التصبغات. كيف ما شفتوا في اول فيديو راه القشره ديك الغليظه كتحيد. هانتوما شوفوا معايا، شفتوا هاد الوصفه هي اللي كتساعدكم ان ديك القشر الميته وديك القشره اللي كتكون خشنه كتزول نهائيا. كتشوفوا هما المكونات اللي غادي نستعملوا في هذه الوصفه، يعني 3 مكونات فقط لهاد الوصفه هذه اللي غادي تحصلنا على واحد النتيجه خياليه. دابا هنايا غادي نخليو هاد الخليط هذا غادي نخليوه تقريبا واحد ساعه اولا ساعه ونصف. غادي نغطيو عليه وغادي نخليوه على جنب حتى يطلق لينا الماء ديالو جيدا. يعني هاد الوصفه غادي تزيد تطلق لينا الماء ديالها اكثر. غادي نخليوها كما قلت لكم من ساعه حتى لساعه ونصف عاد باش نطبقوها على القدمين ديالنا. ما هنايا دازت عندنا تقريبا كيف ما قلت لكم ساعه حتى لساعه ونصف. شوفوا الكميه ديال الماء اللي كتولي عندنا في الوصفه. فهنايا غادي ناخذوا 2 بلاستيكات على هذا الشكل. هاد البلاستيكه وكنفرشوها على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا، وكنضيفوا تقريبا واحد الملعقه ديال هاد المكونات كندهنوها هنايا في هاد البلاستيكه. بالنسبه لهاد الكميه تقدروا ديروا كميه اكثر يعني ديال هاد المكونات على حسب القدمين ديالكم.
هنايا على هذا الشكل. كنضيفوا ايضا واحد الكميه من هاد الوصفه هذه وكنفرشوها لتحت. كنت وريتكم الرجيلات ديالي كيفاش كانوا هنايا. كندير رجليه في داك الماء، كنحاول ان الطبقه هذه السفلى كامله تكون محطوطه على داك الخليط. وعاد هذا الشيء اللي بقى كنحاول ندهنو هنا، ندهنو هنايا على هذا الشكل. وهذه الطريقه بالنسبه للقدمين بجوج. هانتو كيف ما كتشوفوا هاد البلاستيكه هذه، وغادي نديرو القدم الاخرى وغادي نديرو هاد الخليط اللي بقى وغادي ندهنوه مزيان على هاد الشكل هذا صافي. وغادي نخليوهم على الاقل جوج سوايع البنات. ديروهم بحال هاد الوصفه ديروها في الصباح وبقاو هكا تديروا الاعمال المنزليه ديالكم، وعاد تمشيو تغسلوا الرجيلات ديالكم. كتغسلوا الرجيلات ديالكم بالماء دافئ. ملي كتغسلوا الرجيلات بالماء دافئ صافي، ديك الساعه كتبقاو تسناو واحد النهار حتى اليومين، فكيبدا داك القشور كيبداو يتقشروا الرجيلات ديالكم. فهمتوا لكم البنات؟ بالنسبه لهاد الوصفه فكتبدا تقشر لكم القدمين ديالكم من بعد نهار ونص حتى اليومين، عاد كيبداو يتقشروا الرجلين بديك الطريقه اللي شفتوا في الاول. صافي كيبقاو لمده اسبوع نتوما كتحيدوا ديك القشر، اولا تقدروا تشدوا الكيس وتحكوا الرجلين ديالكم. انا ما كنبغيش ديك الطريقه لحقاش كنبغي تحيد القشره خاطرها كيف ما كتشوفوا، اولا كيف ما شفتوا في اول فيديو كتحيد لنا القشره ما كضر ما والو. هاد النقطه بغيت نديرها لكم حيت بزاف البنات غادي يسولوا، ما كضرش نهائيا، كتحيدوا القشره عادي ما كتحسوش بها نهائيا. هانتوما البنات هنايا وريتكم القدمين ديالي كيفاش كانوا من قبل. شوفوا كيفاش كانت القشره جد خشنه وفي شكل وناشفه بزاف. هاد الوصفه هذه زوينه. ونسيت ما قلت لكمش ان لكم ملي تكملوا الوصفه وتغسلوا الرجيلات ديالكم دهنوا بفازلين. انا مازال غادي ندير لكم وصفات هكا خاصه بالقدمين ديالكم. عندي بزاف ديال الوصفات اللي كتخلي القدمين زوينين بزاف. انا كنخلي القدمين ديالي كيبانوا يعني في شكل باش هكا ندير لكم الوصفه وتنجح، يعني تشوفوا النتيجه 100%. ماشي يكونوا قدمين مقادين وداكشي وديروا الوصفه وكتبقى النتيجه نفسها، لا. كنخلي القدمين واحد السيمانه تقريبا ل 15 يوم وعاد كنطبق الوصفه باش تبان لكم النتيجه. كيبان لكم ان القدمين عليهم واحد النتيجه قبل وبعد، حيت كاين بزاف ديال البنات اللي القدمين ديالهم متاثرين بزاف. داكشي علاش انا كندير لكم هاد الوصفات هادو. كنتمنى انه الوصفه تعجبكم وتكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، حيت وصفه زوينه وفيديو سهل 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 بزاف، مكونات جد طبيعيه كيف ما لاحظتوا معايا. كنتمنىكم تبارطاجيو معايا هذا الفيديو مع الناس اللي كتعرفوا هكا باش كلشي يستافد وتعم الفائده. كيف ما كتشوفوا راه النتيجه خياليه. شوفوا الفرق، خاصكم تشوفوا الفرق البنات. نتيجه خياليه، نتيجه زوينه وجد مرضيه. وان شاء الله ينجح معكم الفيديو وتستافدوا منه وتبارطاجيو مع الناس اللي كتعرفوا هكا باش تعاونوني وتبارطاجيوه وتخليو لي لايك ديالكم ولي كومونتير حتى هما. غادي نقول لكم بسلامه عليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله. تبقاو على خير.